اختي بغيت نتسجل في شانغهاي، ما بقيتش باغي ديك الجامعة اللي سجلتوني فيها. لا لا، قال لي واحد صاحبي شانغهاي مزيانه، ياك هي اللي فيها داك الواد ودوك البنايات موراهم. لا لا اختي ما بغيتهاش، انا جاي عندكم دابا، انا جاي عندكم دابا. اما تقولش لي انا نانجينغ ولا حنزهو، شانغهاي هي شانغهاي. ما عرف حتى يقولها وباغي يمشي يقرا فيها. ارى داك السي الاحمر، هادشي هذا تخربيق. باش تمشي تقرا في الشينوا خاص تركز على الجامعة ماشي على المدينة. كلكم باغيين تمشيو لشانغهاي وبيكان، علاش؟ حيت هما اللي تتعرفوا فقط، هما اللي تشوفوا في التصاور، هما اللي تشوفوا في الفيديوهات. انت كطالب باغي تمشي تقرا في الشينوا غادي خصك اول حاجة دير recherche على الجامعة اللي متخصصة في المجال اللي باغي تقراه. après ديك الساعة تتشوف المدن اللي فيهم هاد الجامعات، وتنصحوك تمشي سواء الجامعات اللي يكونوا كبار ولا متوسطين. الا كانوا عندك les moyens ديك الساعة ممكن تمشي لبحال هاد المدن الكبار، شانغهاي وبيكان، غوانجو وشنجن، تيكونوا مزيانين، ولكن خاص تقدر على المصاريف ديالهم حيت تيكونوا الجامعات ديالهم غاليين، زائد المعيشة غالية. غادي يكونوا عندك ثلاثة ديال الاختيارات، سواء تمشي للجامعة في مدينة صغيرة ولا متوسطه ولا كبيرة. الا مشيتي للجامعة في مدينة صغيرة غادي تكون المعيشة رخيصة، ولكن جامعات تيكونوا فيها عيانين. الا مشيتي لمدينة كبيرة جامعات تيكونوا واعرين، ولكن المعيشة غالية. لذلك تنصحوا الطلبة يمشيو des villes moyennes تتكون فيهم جامعات مزيانين و même temps مصاريف ديال المعيشة تقدر عليها. والشينوا فيها اكثر من 700 مدينة واكثر من 3000 جامعه، والدور ديالنا حنا كوكاله هي نساعدوك تلقى المدينة اللي مناسبة ليك والجامعة اللي مناسبة ليك. دير follow وتسنى هاد ستيلو ينفعك في ال next video.